المزمور الحادي والستون لإمام المغنين على ذوات الأوتار لداود اسمع يا الله صراخي واصغى إلى صلاتي من أقصى الأرض أدعوك إذ غشيا على قلبي إلى صخرة أرفع مني تهديني لأنك كنت ملجأ لي برج قوة من وجه العدو لأسكنن في مسكنك إلى الدهور أحتمي بستري جناحيك لأنك أنت يا الله استمعت نزوري أعطيت ميراث خائفي اسمك إلى أيام الملك تضيف أياما سنينه كدور فدور يجلس قدام الله إلى الدهر جعل رحمة وحق يحفظانه هكذا أرنم لإسمك إلى الأبد لوفاء نذوري يوما فيوما المزمور الثاني والستون لإمام المغنين على يدسون مزمور لداود إنما لله انتظرت نفسي من قبله خلاصي إنما هو صخرتي وخلاصي ملجأي لا أتزعزع كثيرا إلى متى تهجمون على الإنسان تهدمونه كلكم كحائط منقض كجدار واقع إنما يتآمرون ليدفعوه عن شرفه يرضون بالكذب بأفواههم يباركون وبقلوبهم يلعنون إنما لله انتظر يا نفسي لأن من قبله رجائي إنما هو صخرتي وخلاصي ملجأي فلا أتزعزع على الله خلاصي ومجدي صخرة قوتي محتمايا في الله توكلوا عليه في كل حين يا قوم سكبوا قدامه قلوب قلوبكم الله ملجأ لنا إنما باطل بنو آدم كذب بنو البشر في الموازين هم إلى فوق هم من باطل أجمعون لا تتكل على الظلم ولا تصير باطلا في الخطف إن زاد الغنى فلا تضع عليه قلبا مرة واحدة تكلم الرب وهاتين الاسنتين سمعت أن العزة لله ولك يا رب الرحمة لأنك أنت تجازي الإنسان كعمله المزمور السالس والستون مزمور لداوود لما كان في برية يهوزة يا الله إلهي أنت إليك أبكر عطشت إليك نفسي يشتاق إليك جسد في أرض ناشفة ويابسة بلا ماء لكي أبصر قوتك ومجدك كما قد رأيتك في قدسك لأن رحمتك أفضل من الحياة شافتايا تسبحانك هكذا أباركك في حياتي باسمك أرفع يدي كما من شحم ودسم تشبع نفسي وبشفتي الابتهاج يسبحك فمي إذا ذكرتك على فراشي في السهدي ألهج بك لأنك كنت عونا لي وبظلي جناحيك أبتهج التسقت نفسي بك يمينك تعضضني أما الذين هم للتهلكة يطلبون نفسي فيدخلون في أسافل الأرض يدفعون إلى يدي السيف يكونون نصيبا لبنات آوى أما الملك فيفرح بالله يفتخر كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالكذب تسدو المزمور الرابع والستون لإمام المغنين مزمور لداود استمع يا الله لا يخشون يشددون أنفسهم لأمر رديء يتحادثون بطمر في خاخ قالوا من يراهم يخترعون اسما تم مختراعا محكما وداخل الإنسان وقلبه عميقا فيرميهم الله بسحم بغتة كانت ضربتهم ويوقعون ألسنتهم على أنفسهم ينغدوا الرأسا كل من ينظر إليهم ويخشى كل إنسان ويخبر بفعل الله وبعمله يفطنون يفرح الصديق بالرب ويحتمي به ويبتهج كل المستقيمي القلوب المزمور الخامس والستون لإمام المغنين مزمور لداود التسبيحة لك ينبغي التسبيح يا الله في سهيون ولك يوفى النزر يا سامع الصلاة إليك يأتي كل بشر آثام قد قويت علي معاصينا أنت تكفر عنها توبى للذي تختاره وتقربه ليسكنا في ديارك لنشبعنا من خير بيتك قدس هيكلك بمخاوف في العدل تستجيبنا يا إله خلاصنا يا متكل جميع أقاص الأرض والبحر البعيدة المثبت الجبال بقوته المتنطق بالقدرة المهدئ عجيج البحار عجيج أمواجها وضجيج الأمم وتخاف سكان الأقاص من آياتك تجعل مطالع الصباح والمساء تبتهج تعهدت الأرض وجعلتها تفيض تغنيها جدا سواق الله ملآنة ماء تهيئ طعامهم لأنك هكذا تعدها أروي أتلامها مهد أخاديدها بالغيوس تحللها تبارك غلتها كللت السنة بجودك وآثارك تقطر دثما تقطر مراعي البرية وتتنطق الآكام بالبهجة اكتست المروج غنما والأودية تتعطف برا تهتف وأيضا تغني أمثال سليمان الفصل الثالث عشر الإبن الحكيم يقبل تأديب أبيه والمستهزئ لا يسمع انتهارا الإنسان من ثمر فمه يأكل خيرا ومرام الغادرين ظلم من يصن فمه يحفظ نفسه ومن يفغر شفتيه فله دمار نفس الكسلان تشتهي ولا تنال ونفس المجتهدين تسمن الصديق يبغض كلام الكذب والشرير يخزي ويخجل البر يحفظ من طريقه كامل والشر يقلب الخاطئ يوجد من يتغانى ولا شيء عنده ومن يتفاقر وعنده غنا جزيل فدية نفس الإنسان غناه أما الفقير فلا يسمع انتهارا نور الصديقين يضيء بابتهاج وسراج الأشرار ينطفئ الخصام إنما يحدث بالكبرياء ومع المتشاورين حكمة غنى البطل يتناقص والجامع بعمل يده يزداد الأمل المسوف يمرض القلب والبغية المتممة شجرة حياة من ازدر الكلمة يخرب نفسه ومن خشي الوصية يكافأ تعليم الحكيم ينبوع حياة لتجنب أشراك الموت حسن التعقل يمنح نعمة أما طريق الغادرين فصعب كل فطن يعمل بالمعرفة والغبي ينشر حمقا الرسول الشرير يقع في الشر والسفير الأمين شفاء فكر وهوان لمن يهمل التأديب ومن يرعى التوبيخ يكرمه البغية المتممة تلذ النفس واجتناب الشر ريجسون عند الأغبياء مساير الحكماء يصير حكيما ورفيق الأغبياء يضر الشر يتبع الخطأة والصديقون يجازون خيرا الصالح يورث بني البنين وثروة الخاطئ تذخر للصديق في حرف الفقراء طعام كثير ورب هالك منهم لعدم العدل من يمنع عصاه يبغض ابنه ومن أحبه يبكر إلى تأديبه الصديق يأكل فتشبع نفسه أما بطن الأشرار فيحتاج